عمر، ايه الكلام اللي فريدة بتقوله ده؟ الكلام اللي فريدة بتقوله ده مش حقيقي، صح؟ لا، هي ما بتكذبش. يبقى فريدة أختي، يبقى فريدة أختي اللي عملت كده. أنا عارفة فريدة، فريدة دايما بتحب تعمل الحركات دي، وأنت ما بتحبهاش ولا حاجة، بتحبني أنا، صح؟ صح يا عمر؟ طب ليه كدبت عليا وقلت لي إنك بتحبني؟ احنا انتوا مين؟ انتوا مين؟ انتوا دي كانت احنا، انا وانت والبيت ده اللي نازلين اسبوعين ونتجوز فيه. بتعمل كده ليه؟ بتعمل كده ليه؟ بتعمل فيا كده ليه؟ حرام عليك، حرام عليك، بتعمل كده ليه؟ اهدي كده. اهدى ايه؟ اهدى ايه؟ وتفهمني ايه؟ تفهمني عملتوا كده فين؟ عملتوا كده هنا؟ على دي؟ ولا عملتوا كده فوق؟ ولا عملتوا كده فين؟ اهدى ايه؟ اهدى ايه؟ عايز تفهمني ايه؟ اختي؟ اختي اللي حامل من خطيبي؟ عملتوا كده ليه؟ عملتوا كده ليه؟ حرام عليك، حرام عليك، عملت فيا كده ليه؟ طب اهدي يا نور، اهدي، ما تعمليش في نفسك كده. طب اعمل ايه؟ طب اعمل ايه؟ طب خلاص، انا مسامحاك، انا مسامحاك، مش مهم، غلطة مش مهم، انا مسامحاك، وحياة ربنا ابقى كويسة، وحياة ربنا والله العظيم ابقى كويسة، انا مسامحاك، مش مشكلة، مش مشكلة، غلطة مش مشكلة، وحياة ربنا يا عمر انا مسامحاك، خلاص والله، خلاص والله.